عين الحدث، جريدة إلكترونية مغربية متجددة على مدار الساعة. سلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحيي الإخوان ونقول لكم مرحبا ونشكر الصحافة عين الحدث، نشكرهم جزيل الشكر على أنهم زارونا في المكتب، وكنحييهم وكنحيوا جميع المغاربة، ونطلب الله تعالى سبحانه وتعالى الله يوفق الجميع، الله ينصر سيدنا، الله يوفق الأمور لما يحب ويرضاه، الله يرزقنا الهناء والرخاء والامن في البلاد ديالنا، نكونوا بخير وعلى خير كما كنمتازوا بهذه النعم ديال هذا الرخاء وهذه النعمة اللي حنا فيها في المغرب. اللهم لك الحمد ولك الشكر، الله يسر امركم. كتقول لكم اسفار طيبة انها كتبيع عروض رخيصة جد مناسبة اللي ما كايناش في السوق. الحمد لله انها كتكون اثمنه جد مناسبة، وكتكون عندنا عروض لا من ناحية الاثمنه لا من ناحية الخدمات، من ناحية التاطير التقني ومن ناحية التاطير الديني. حتى ان العمرة اللي كتشمل عندنا 11500 ولا 12500 درهم، ولا بعض المرات كيكونوا promotion ات اقل، كتشمل الطائرة والتاشيره والسكن والنقل في مكة والمدينة والمزارات. ومرحبا بالجميع وكنشكركم جزيل الشكر. واللي ما ميسرش لي انه ان شاء الله، لان عند الناس جميع المغاربة مساكن عندهم الشوق انهم يمشوا لبيت الله الحرام، الله يسهل لهم في الوقيتات وفي الفليسات، وحياكم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإخوان، مرحبا بكم جميعا عندنا في وكالة أسفار طيبة. معكم حمزة الرقيبي المدير، اللي في الوكالة اللي كتوجد في شارع الجيش الملكي مباشرة من marché central، en face مع ال marché central. وكنرحبوا بالضيوف ديالنا جميعا، والحمد لله راه لقينا واحد الاقبال كبير وجونا الناس تبارك الله، راه كما غادي يوريكم الاستاذ. وكنقولوا لكم مرحبا بكم. حنا راه مستعدين وعندنا الحمد لله عندنا الجودة في الخدمات الحمد لله في كل شيء، لا من التاطير لا من l'équipe، تبارك الله كل شيء كل شيء الحمد لله. بالمناسبة هذه هي 29 فرع من الوكالة الاسفار طيبه. وشكرا لكم، وكنشكروا عين الحدث اللي جاو وصلوا الصوت ديالنا، واللي بغى يتقيد يجي مرحبا به عندنا. السلام. عين الحدث، جريدة إلكترونية مغربية متجددة على مدار الساعة.